شاء الله نسعدي تسويعتي لها. ان شاء الله. مرحبا بك بوعلام بوقاسم، شرف عظيم انك تكون معنا كما جرت العادة، دائما كي نوجهوا لك دعوه دائما تلبيها وتكون معنا، وان شاء الله في هذا الفضاء الصيفي نجوزوا مع بعض وقت جميل. ان شاء الله يا رب. ان شاء الله. بوعلام بوقاسم، طبعا احنا في كل مرة من خلال هذا الفضاء الصيف صيف نروج لكل ما هو جزائري، ونروج خاصة للسياحة في بلادنا الجميلة، بلادنا بحجم القارة، بلد جميل رائع عنده ثراء كبير في مختلف المجالات وتنوع كبير أيضا في الطبيعة. اليوم راك معنا باش تكلمنا أيضا على منطقتك اللي هي بني عمران. Bien sûr, c'est ma commune, Beni Amran, ça se situe à l'est de Boumerdès, à 10, 15 km de Boumerdès. Voilà, c'est une commune تمتاز بالفلاحة. منطقة فلاحية. En plus de ça, la majorité de ces villages, c'est des montagnards, c'est-à-dire جبال. Et bon, عندنا الحدود avec عمال. عمال هذه كانت بني عمران بكري، دركا c'est devenu commune وحدها. donc من الجهة تاع الشرق كاين يحدنا باليسترو، و côté الشمال كما يقولوا سوق الحد، وال côté ال côté تاع الغرب تيجلابين. donc c'est une commune qui est très très surtout superficie، elle est très très كيما يقولوا كبيره. Voilà، وناسها c'est ناسها كرماء، voilà. ومنطقة سياحية، وكما قلت ذكرت انت بومرداس، هذه المنطقة اللي استقطبت عدد كبير من السواح هذا العام. Bien sûr، بومرداس elle est connue ب les plages تاعها. كاين بومرداس ville، كاين قرصو 2 3 كيلومتر، كاين ال Figuier، الزموري، صغيرات، و Cap جنات حتى لدلس. donc elle a des elle a parmi les meilleures plages d'Algérie، surtout العام هذا قال لك واحد 10 millions de visiteurs اللي جاو لبومرداس، parce que c'est une plage très très propre، les plages تاعها كاع très propres d'ailleurs. حتى حتى السكان، يعني المدن المجاورة لبومرداس، يعني المواطنين تاعها يحبوا يروحوا لبومرداس لانه قريبه. Bien sûr، واحد كي تكون عنده la plage à 5 كيلومتر ولا à 5 minutes من الدار، donc علاه يروح لجهة اخرى ولا يزيد الشقا، يزيد les frais؟ donc يجوا كاع لبومرداس. فعلا، وكاين عوامل واحدة اخرى هي انه الجزائريين يعني كيفهم كيف سكان العالم، يعني la pandémie ولا الوباء العالمي اللي هو الكوفيد كان خلى كثير من الناس مثلا انهم يكتشفوا مناطق بلادهم. كاين ناس كانوا يروحوا للخارج، ولكن في هذا العامين اكتشفوا المناطق تاع بلادهم، من بين المناطق اللي اكتشفوهم منطقة بومرداس، فصبحوا اوفياء لها لانه اكتشفوا فعلا انه منطقة جميلة ورائعه، وطيبة تاع سكانها كما قلت انت، ومناظرها وشواطئها ونظافتها خلاتهم يقول لك علاش مثلا ما نصيفوش في بلادنا؟ Exactement، surtout كانت واحد الوقت شغل زعما اللي يخرج لبرا وزعما يجوز السمانه هذيك برا شغل يفتخر، alors que je pense كاين بلايص اللي واحد يروح يندم، c'est-à-dire راني نهضر على برا تاع l'Algérie، كاين بلايص واحد يخرج يندم، donc il vaut mieux يريحوا في les plages algériennes. وناهيك على المبلغ المالي ثاني. Voilà، واحد ثاني الكرامة تاعو، ولا parce que واحد كيروح للبلاد برا لازم بالقدر، ماشي في les réseaux sociaux هاهم جاو الجيعانين ولا هذه ولا هذه ولا هذه. حنا on veut pas ça. نحبوا نحترموا العباد ويحترمونا. طبعا. بصح اللي ما يحترمناش هو طبعا، وتروح تروح كرامتك voilà وراسك مرفوع. voilà، donc سنا الاخر الصيف هذايا ben chapeau pour les Algériens، يسمى جوزوا la majorité des vacances تاعهم كاع هنايا في الجزائر. في l'Algérie. وما نساوش انه حتى الجزائر راهي جلبت هذا العام سواح من دول اخرى. oui bien sûr. اخواننا الليبيين اللي جاوا بقوة هذا العام وتفاجئوا لما شافوا الجمال والروعه تاع بلادنا. على كل، نحن دائما هكذا عندنا امل كبير انه يعني نحس انه يعني بلادنا من الناحية السياحيه، انه تعود عندنا مرافق، انه الجزائري لما يروح يلقى وين يروح، انه السائح لما يجي ايضا يلقى الاماكن اللي يروح باش يجوز فيها العطله. وعندنا كل الشروط باش نقدروا نكونوا بلد سياحي بامتياز لما نشوفوا هذا الثراء اللي تكلمنا عليه وهذا الجمال وهذا الروعة تاع بلادنا. bien sûr، on a un pays qui اللي عنده 4 saisons en même temps. par exemple، je sais pas انايا le climat، c'est-à-dire on a 4 saisons. تقدري خطر خطره، هذه c'est une anecdote، هنا مدويره، démarrit مدويره كانت شميسه، وصلت لمديه لقيت الشتا. donc ومن بعد وصلت لبوكزول ولا ال vent sable، كملت الاخر dans une demi-journée 4 saisons. donc الجزائر عريضة وكبيره، وعندنا هذه ما نساوش، ماشي غير ال côté هذايا تاع البحر، ما نساوش كاين une beauté exceptionnelle في الصحراء. واحد يروح من الهوكار ولا يروح الاخر، يبان يجيب كيما يقولوا يجيب واحد les trucs في عينيه، يسمى في ال cerveau تاعو اللي ما يتنحوش ماضي. صح. donc l'Algérie والسياحة في الجنوب يعني معروفة، وقريب يجي موسم السياحة في الجنوب، يعني في الخريف، أروع كما يقولوا أروع موسم اللي يعني نقدروا نروحوا ليه الجنوب. كما قلت أنت، كاين غرداية، كاين تمنراست، كاين ورقلة، كاين يعني أماكن جميلة بزاف، بني عباس يعني تحفة فنية. وإحنا يكفينا فخرنا أن أجمل غروب الشمس في العالم exactement exactement. اللي هو في من جهة لاسكرام، يعني في منطقة تامنراست. على كل، الجلسة راهي جميلة معاك وال mandole تاعك راهو حاضر معنا. في الأغنية الأولى سمعت والله سنة دقيقة ما فهمتش أنا مليح مليح، ولكن فهمت حاجة، أنه كنت تخاطب في القيطارة تاعك. نهضر مع والمستمعين اللي راهم يسمعوا فينا وما فهموش اللغة الأمازيغية، بالك تعطينا الفكرة الرئيسية تاع هذه الأغنية اللي كنا نسمعوا فيها. la première chanson جاكا يا guitare، يعني الجيتارة تاعي خليتها ليامات هادو طلع عليها الغبار، بصح دركا خليت عليها voilà. مسكينة. دركا نولي عندها ومن بعد نحكي معاها، نقولها est-ce que شفيتي كي بدينا هكذا وعلى جالك حبست القرايه، على جالك ما خممتش كاع من العقوبه، parce que الفن هذا واعر. واعر. يدخل في الدم تاع الواحد، donc اللي ما يكونش يعرف كيفاش يسير روحو ينسى كلش. ومن بعد كاين اللي ينجح وصل للمبتغى، كاين اللي ما ينجح صافي يولي raté، لا والقرايه خلاها. ربما خسر كل شيء. voilà، شوف، الفن هذا كيما البالون، كيما الكره، البالون، كاين des joueurs يحبسوا القرايه، يحبس ال lycée هذيك، يقول لك انا الاخر، بصح ولا ما نجحش في الاخر لانه بالنسبة ليه الكره تجلب الاموال، فيها دراهم الى غير ذلك، ولكن لما ما يعرفش يسير حياته ما يقدرش. كاين 2% اللي يولوا des joueurs professionnels، donc les 98 هذوك pour cent يروحوا كاع ما خاصة انه المسار تاع footballeur قصير بزاف. قصيره، بصح pour يعني باش ماديا مليحه، 10 ans هذيك خير من اللي يخدم 50 سنه. ربما واحد اللي يعرف يسير المسار تاعو. ايه bien sûr، mais اللي ينجح هو 10 سنين هذوك تاع ال professionnalisme يكمل بهم حياتهم. joueur اللي يدي 300 مليون ولا، donc c'est largement suffisant. يدير مشروع مثلا. واش هو ولا يخلي القراية ومن بعد ما يوصلش لهذاك le but تاعو، donc خلى كلش. الفن كيف كيف، الفن بزاف اللي تبعوا الفن يخلي كلش، ومن بعد ويلا نجح وقلت لك يسمى le pari gagné. ولا ما نجحش. يعني انت بوعلام خيرت القيطاره وخيرت المسار الفني، ولكن ما تخليتش على حاجات امور اخرى مهمة في حياتك. وربحت الفن وربحت اسره وربحت ايضا حياتك يعني كمواطن. الحمد لله. ان شاء الله كل اللي راه يسمع فينا ويحبهم وتجلبهم هذا الحياة تاع الفنان والحياة الفنية، يعني يعرفوا كيفاش يعني كيفاش يقولوا انهم يفرقوا ما بين الحياة تاع الفنان وما بين المسار تاعهم كمواطنين، يعني ما يتكلوش على الفن فقط، لانه كما قلت انت مقبله الفن ما يعيش. بوعلام، مع عوده الصيف حنا نعرفوا انه تكثر فيها الافراح في بلادنا الحمد لله، بعد الجائحة يعني عوده رجعت الافراح وعودنا رجعنا للافراح، ربي يكسرها ان شاء الله في بلادنا، ومبروك على كل العرسان تاع هذا الصيف. اني حبيتك دير لي جو تاع فرح، اغنية تاع فرح، تاع فرح، بصح لازم normalement ال rythme ما كاش. معليش نحاولوا. لا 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 ثم حرمت الحرير وردي دقرا والفلم لا يتفرفر. يا لا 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 ثم حرمت الحرير وردي دقرا والفلم لا يتفرفر. سوالني ويوثي وغراليغ خلطني الخيوضي ورزري غاني ذبيغ تبعك ميت سوالني وثغد قري تغليغ خلطني الخيوضي ورزري غاني ذبيغ كميني ضبيبي بلا كم ولا رحليغ زوج انت كتزديويني ومذنك مازال روفيغ. يا لا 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 المحرمة الحرير وردي دنقرا لا والفلم لا يتفرفير. مزاري غلن ملني موفذي وذي نقبار ويني دي بذر نسمي ممود ثنسم سمر. مزاري غلن ملني موفذي وذي نقبار ويني دي بذر نسمي ممود ثنسم سمر. وذا غلاش المثليم سن ما تشيغ عقار نعرف الصح ذا حد الزينة عرق انتي ذا خصار. يا لا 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 ثم حرمة الحرير وردي دنقرا لا والفلم لا يسفر. الخيالي مديما يدي يغالي يهدم ونسيو العمري جاي وحدي السندة في الجروحي. الخيالي مديما يدي يغالي يهدم ونسيو العمري جاي وحدي السندة في الجروحي. نتعمم كمي دودي سروسو ضيد غفولي والسن الزهرة مودي ما كمسعود وخامي. يا لا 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 ثم حرمة الحرير وردي دنقرا لا والفلم لا يسفر فيه. تيسمين تيسمامي ناضوس نتليدي ثنض وقاد غي مولاني ما كمفكني وايض. تيسمين تيسمامي ناضوس نتليدي ثنض وقاد غي مولاني ما كمفكني وايض. سيد الرنتي مذلين وركمت في الديل غستايض قليين قهري فسنيم يقولت كانت خطيرة. يا لا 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 يا مثل محرمة الحرير وردي دنقرا لا والفلم لا يسفرفير. يا لا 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 ثم حرمت الحرير وردي دنقرا لا والفلم لا يسفرفير. bravo bravo bravo، يعطيك الصحة فنانة، يعطيك الصحة. شكرا لك طارق تركي، يعطيك الصحة بوعلام بوقاسم، أغنية جميلة، أغنية تماشى مع الأفراح وأنت تأديها يعني بكل صدق، يعني نحسك أنه كي تغني يعني tu te donnes à fond في الأغنية. obligé، هذه c'est parmi les اغاني تاعك الاولى اللي غنيتها، نشفالها les années 90 كانت تجوز بزاف التلفزيون، donc باش نفكر اللي عرفوني واللي يسمعوني. donc يا مولات المحرمة تاع الحرير، محرمة الحرير، محرمة الحرير. حنايا يديروا، حنايا c'est le symbole de la femme kabyle، donc في الحنة ديرها، تغطي بها راسها. لا ماشي غير في الحنه، لا لا، في كل وقت، في كل وقت ديرها دائما، c'est-à-dire le symbole. دركا كل منطقة عندها حاجة تمتاز بها. كاين مناطق par exemple المراة عندها ولا الراجل عنده هذيك القشابيه ولا، وحنايا حنا la femme kabyle لازم الفوضى هذيك، c'est indiscutable. لازم الفوضى والمحرمه هذيك. ما شاء الله. بوعلام، كي نتكلموا مثلا على الفن الامازيغي الاصيل، طبعا كل فنان مثلا يقول لك عندي الاستاذ تاعي ولا الشيخ تاعي اللي هو فنان طبعا معروف، اللي هاد مثلا نذكروا اكلي حياة، نذكروا شريف خدام، نذكروا سليمان عازم، طالب رابح، الشيخ الحسناوي، يعني كامل هاد الاسماء كل واحد يقول لك هذاك هو le parrain تاعي، يعني العراب تاعي هو اللي عاوني، ولا واللي ما تلاقاوش بهم كامل يقول لك هو استاذي، رغم بالسمع برك يعتبروا استاذه، رغم بالك عمره ما شافه ولا تلاقى به. هل انت يعني عندك استاذ تاعك اللي تلمذت عليه عن طريق السمع ولا اللي تلاقيت به ووجهك وعاونك في بداية طريقك؟ justement، انا هذا هو السر، السر تاعي، j'ai créé un style اللي صعيب بزاف. خاص بك صح، ما نسمعوش. انا même des chanteurs يجيهم. خاص بالمنطقه؟ لا لا لا. لا لا، خاص بمنطقة القبائل. أنا لا لا، ماشي même c'est-à-dire خاص بيا انا. بيك. كيفاش؟ درك انا نحكي. فهمني، ايه. انا les chansons تاوعي beaucoup de chanteurs، c'est-à-dire كي ينوضوا يلعبوهم يجوهم صعب، je complique. علاه؟ درك نولي la question تاعك، j'ai pas un شيخ هكذا باين هكذا نتبع فيه. تاثرت به. c'est-à-dire non، نتبع فيه غير هو. Sinon اللي تاثرت بهم كاين بزاف، هادو اللي ذكرتي، سليمان عازم، الشيخ الحسناوي، دحمن الحراشي، قروابي، فريد العطرش. Donc هادو كاع جبت من عندهم، كل واحد واش جبت من عندهم. C'est-à-dire ما بقيتش مقوقع غير في un chanteur ونتبع موراه. Je me suis inspiré de beaucoup de chanteurs. J'ai créé un style personnel. تاعك خاص بك. Voilà. Donc هذه هي. درك اللي يقول لك انا شيخي فلان، c'est-à-dire من بعد يولي يتبع. يقلدوا، ربما يقلدوا. ايه، donc هذاك je peux pas، je pense pas بلي يقدر يدير يكري un style خاص به مادام راه يتبع غير واحد. بصح انا درت هذا هو السر تاع هذا هو السر. le style style اللي خرجته انا. typiquement بوعلام بوقاسم. برافو عليك، برافو. مادام ذكرت فريد الاطرش، باش نقولوا فقط انه احنا الفنانين تاعنا يعني الفن بالنسبة لهم ما عندوش حدود، ويقدر كما قال رغم انه من منطقة القبائل يميل الاغنية القبائليه وتميز بها ويأديها، لكن ما عندوش مانع يسمع دحمان الحراشي، وما عندوش مانع يسمع الفنان القدير المرحوم فريد الأطرش. bien sûr، حنا l'époque تاعنا كانوا les films تاع فريد، كان les années 70 80، وكان ثاني les films تاع الهنوده. وانا سينما دنيا زاد كنتوا تشوفوه؟ كاين، non، حنا جهتنا نروحوا لبرج منايل، كان عندنا سينما. ولكن في العاصمه. و même temps درك الفنانين هادو اللي ذكرت هكذا، ثاني عندي الفنانين تاع الغرب نسمع. احمد وهبي مثلا. خلينا من تاع l'Algérie، bien sûr. الاغنية الغربيه. bien sûr، جلالي عين تدلس يلعب بالقصبه، بالقصبه ونسمع. الله. mais ثاني نسمع جاك برال، نسمع جوني هاليدي، نسمع الاغنية الفرنسيه. انا je suis pas limité. فريدريك فرانسوا. Voilà. انا جوليان كليرك. Voilà، انا ما عنديش هذيك تاع زعما ما نسمعش هذاك الاخر واسمه parce que ماشي منا، ولا ما عنديش هذيك اللغه. انت متفتح على كل. إيه. درك يقول لك انا نسمع غير تاع تاعنا. لا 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 لا، la musique c'est universelle. بالك تسمع كل حاجة تقيسك. كاع. هذا ما كان. طيب نبداو بالاغنيه الشرقية ومن بعد نروحوا للاغنية الفرنسية. جاك برال، نسمعوا حاجة ولا شارل ازنافور ولا كيما حبيت؟ جاك بريل. جاك بريل. OK، نسمعوا جاك بريل، ne me quitte pas. هذيك هي. اي نسمعوا جاك بريل ومن بعد طيب. نروحوا للمشرق العربي باش نسمعوا فريد الاطرش. وعلى فكرة نحيي كل اصدقائي بالخليج العربي واصدقائي بالمشرق العربي، في لبنان، في نسمع مصر كاين واحد ثاني وسوريا. نسمعوا مليح، محمد عبده. الله، بعد كنتوا اه oui. بعد كنتوا ولا voilà. ولا قريبين. bien sûr. نحيوه الفنان القدير السعودي، طبعا محمد عبده. نخلي لك الاختيار لك، فناننا بوعلام بوقاسم، نسمعوا حويجه مع بعض. ايه ماذا بيا. يلا تفضل. تاعي bien sûr يعني. كيما حبيت. لا لا، ما نسمعوش شارل ازنافور. normalement نجوزوها انا. معليش، انا حبيت نسمعها بصوتك. اه وه لا لا، ماشي حافظهم باش ما لا نغنيها. نسمعوا فريد الأطرش. لا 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 والله ما لا لا، مقطع صغير. لا والله ما وعندنا اصدقائنا بالخليج إيه. وبالمشرق. c'est-à-dire je préfère ما يا c'est-à-dire لامونة وحده صغيره. je préfère. يا حبايبي يا يا غايبين. حبايبي يا يلا مع غايبين، المرافقة مع الموندول. وحشني يا غالي. يلا تفضل. non والله مانيش مقطع هكذا صغير. مانيش مبريباريها، désolé. لو كان قلتي لي معطوب ولا راني parce que كيما تحب كيما تحب. parce que خذ راحتك. voilà، نجيب لكم. دحمان الحراشي. لا لا، يا رايح يلا. هذه أغنية يحبوها بزاف إخواننا في المشرق العربي، يا رايح وين مسافر الحياة تروح وتعاود ترجع. الدنيا بالوجوه الخرب الفعايل، يا حليل اللي ما قرا، يا حليل يا مقواه، ربي هو اللي يسلك الوحايل، وانا باقي مع زماني نجري موراه، وانا باقي مع زماني نجري موراه. لا لا، يعطيك الصحة. ما نحبش نغني اغنية تاع واحد باش نكرفسها له ولا، donc désolé désolé. يعطيك الصحة. معليش، يعطيك الصحة، ونخليو نخليوك مع الأغاني تاعك. آلة الموندول اللي راك تعزف voilà. عليها. موندول. الموندول، موندول ما نلقاوه حتى في بلاد، نلقاوه غير في الجزائر. exactement. هي طبعا آلة ماشي تاعنا، جاتنا من الخارج، ولكن نحن الجزائريين تبنيناها. بصح حنا الجزائريين درنا لها عفسه. ايه. العنقه il a modifié الله يرحمه. اليد تاعها، زاد لها. زاد لها. كان زاد لها une note ولا deux notes. d'accord. العنقه هو اللي زاد الموندول. الله كان ال manche تاعو قصير، زاد له شويه، طولو شويه. مهم. c'est grâce à lui. donc الموندول حنا malgré خلقوه بالك في برا، mais حنا رانا مشاركين فيه في الاخر، في la construction تاعو. مهم. et voilà. c'est grâce à محمد العنقه. مهم. وطبعا تتميز به الأغنية الشعبية. bien sûr. ما نقدروش نشوفوه في طبوع أخرى. non. ها. ما نقدرش نشوفوه parce que كل chaque style عندهم l'instrument majeur. الشعبي عندهم le mandole. الموندول. القبيليه le mandole، mandole guitare. مهم. par exemple المالوف c'est le violon. le violon، إيه. كمان. voilà، الوهرنا c'est هذاك واسمو la trompette. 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 والترومبات غير هنا وهنا، c'est grâce à بلمو. باللمو. voilà. بطيبة صغير. بكري كانوا غير بالقصبه. ايه، كان donc. بالقصبة والقلال. ودركا يسمى l'instrument اللي راه طاغي c'est le synthé. le synthé. synthétiseur، l'orgue، parce que علاه il représente كاع les instruments، عنده ال son تاع موندول، عنده ال son تاع الاخر، donc sur scène c'est le ولكن انت c'est primordial l'acoustique في الاوركستر، les orchestres تاعك، يعني ما تعتمدش بزاف على la boîte à rythmes، يعني انت ها هو لا لا، ما كاش كيما la chaleur هذيك تاع l'acoustique وحدها، يكذب عليك. la guitare. ايه، يقدر الواحد بال synthé يجوز عرس، يدير فيه ال batterie، يدير فيه les accords، يدير فيه الاخر، يطلع كلش sur ordinateur، يقبض غير الميكرو يبدا يغني. بصح non، ما كاش ça n'a pas d'âme. non non، ما عندهاش روح فعلا. هذا الشيء لاحظته فيك يعني في les orchestres. انا l'orchestre تاعي il est toujours complet، basse، guitare، batterie، synthétiseur، mandole، هذا c'est بندير، دربوكا، c'est obligatoire. طيب، نسمعوا حاجة من الريبرتوار تاعك. voilà، نكمل الغنية تاع قبيلة، نهضر مع الجيتاره بلي دركا نكمل لها la suite تاعها، كيما كيفاش بديت نهضر على الميزيريا هذيك اللي جوزناها بكري كي كنا صغار بعد الاستقلال. ايه صح، كانت فترة صعيبه. bien sûr، les années la fin 60 و les années 70، الناس عايشين في الفقر كبير. ما يشوفوش دركا la jeunesse تاع دركا كلش كاين، ولا بكري rien du tout، côté même côté مادي، ماديا ما كاش، و côté ثاني y avait pas de moyens، ni ماكله ni rien du tout. كانت فترة صعيبة. voilà. وكانت الجزائر طبعا هذاك وين خرجت من مرحلة صعيبة، إيه، المرحلة الاستعمارية. نغني على l'époque هذيك. باش الشباب ثاني يعرفوا بلي ما جاتش بالساهل لا الحرية. كاين اللي يشفى، كاين اللي ينسى. نبدا نخدم في 30، نبدا نخدم في 30، أم ثملال تصفر خلف دين دين يتشور ولا غي ولا يتصفر. في الميزيريا العوام 70، في الميزيريا العوام 70، نتو ميزر نتو وحقر نتو كوكثوري، نتو غزر نتو شوض سك شوطار. نكرز نمقر نكسا نزقر نتخسيوين، نكرز نمقر نكسا نزقر نتخسيوين، شحال ندى لحفا لبست فوتين. ذق الساني قفرن تسوغ لمي زوطان. أي نحمل العيوذ تمغريوين، هاي نحمل العيوذ تمغريوين، يكس دوبا غنغ يغيظ وغروم مفمزين. سوى مديوسين بقين نحل باسخي وزار. فرنغ ذكرى التزلافين، فرنغ ذكرى التزلافين، بغي غاضة وطن ثغر الحباب السمعين. أجرجومي وغفو مكرمي شار. أكنس جلغ إلى قل حبة يا حنين، هذا كل إلى قل حبة يا حنين، ورسعي غصابة ورسعي الجنان تنقلي. قشرغي غالن يوسويف وصوز المار. بديغ جمعة غد استريالين، بديغ جمعة غد استريالين، خرزن في الليل شروق في ديوين. أحليل أحليل ويخدم نغر ومعلم يتغاب، أحليل أحليل ويخدم نغر ومعلم يتغاب. أبو يعطيك الصحة أبو علام أبو قاسم على هذه الأغنية الجميلة. voilà هذه نحكي عليها، c'est-à-dire في les années هذيك، bon les années 73 14 15 16 كنا نقراو في باليسترو. انا كنت نعشق مليح في الفن، كنت نسمع يتمان قلات، كنت نسمع les anciens هادو. donc الدودة هذيك bon باش نشري guitare ما كاش دراهم، donc خدمت guitare باليد، اسمها c'est artisanal. ونشفى ma première guitare عطاها لي واحد محمد العزلي يكثر خيره، عطاها لي، donc بيها اللي انطلقت. voilà في الغنية هذه نحكي، بديت ندير les chansons، درت بالك une centaine de chansons ما قبل ما نسجل. ومن بعد c'est-à-dire les gens ils veulent m'encourager، سجل سجل سجل. واش رحت عند ستوديو في لاريوش عند محبوباتي الله يرحمه، محبوباتي الله يرحمه، ما كانش اللي ما جازش على هذا. voilà رحنا عنده مازالني شافي 10000 للساعة. الاخر كريت une journée 8 سوايع، c'était جاتك 80000 80 بصح 80000 في ذاك الوقت كان. وانا باش دبرت هذيك الوقت خدمت عند الاخر. علاش نقول حليل اللي يخدم عند المعلم يغيظ، parce que علاه كاينين اللي ما يعرفوش العرق تاع الخدام، ما يعرفوش العرق تاع الخدام، يخدم عنده ومن بعد كي يكمل الخدمة يلقى يبدا يلقى له سبايبو باش ما يخلصوش. يا حليلو، parce que علاه انا جربتها خدمت y avait 3 plâtriers يخدموا في 4 étage. انا رحت نخدم عندهم manœuvre، كنت علاه خدمت باش نشري le mandole. يبا imaginez نطلع شكاير في escalier من rez-de-chaussée حتى ال quatrième étage، هما في 3 اما 3 على بالك طلعي شكاره le temps اللي تهبطي خلاص قتلوني. ومن بعد ما الاخر العشية باش يخلصوني بالسيف، j'ai travaillé 2 jours ولا 3 jours ما ننساهاش طول عمري. درك انا كي نشوف خدام يخدم نحس به، وحنا رانا حاسين بك ونحيو فيك هاد الرغبة باش توصل، لانه ما كانش سهل بالنسبة ليك باش سجلت البوم، حتى خدمت نهارات وربما ما ديتش حقك، ولكن في الاخر المطاف راك وصلت للشيء اللي ترغب له وما جاتكش بالساهل، تعبت عليها باش وصلت. وحاجه ما تجي بالساهل، باش حتى هاد الشباب اللي يسمعونا اليوم ماشي في نهار تولي star، وماشي في نهار تحقق la gloire، وماشي في نهار تولي فنان معروف. تولي فنان اذا كان تعبت، لازم des sacrifices بالمثابره والعمل والتعب باش تقدر توصل. يعني وحنا نعرف انه اغلب الفنانين في العالم الكبار يعني اللي حققوا نجاح كبير يعني كانوا تعبوا كثير في صغرهم وفي بداية مشوارهم حتى قدروا يوصلوا. وحنا نحيوا فيك هذا الشيء، وخاصة انه ما جيتش وقلت لنا مخبيت علينا الماضي تاعك، ولا بالعكس تعبت وبنيت وطلعت شكاير باش قدرت توصل. وحاجه ما تجي بالساهل، هذا هو الشيء اللي الانسان لما يؤمن بحاجة ويحبها لازم يناضل من اجلها ولازم يتعب من اجلها، ليس كذلك؟ exactement. وهذه تاع الواحد يحشم بالماضي تاعو، انا je vois pas علاش، contraire هذاك الماضي اللي يبني المستقبل. تماما تماما. واللي ما يتعبش ما ينالش. صح. وما كاش حاجة تجي بالسهولة دركا بزاف، دركا c'est normal الوقت هذايا السيد هو اللي يشري له الوليد والقيطاره، هو اللي يشري له ال synthé ولا، بصح كاينه حاجة impossible يقدر يخرج حاجة من راسو، يعني vraiment اللي c'est-à-dire واحد اللي ما تمحنش ما يقدرش يخرج حاجة. يعني واحد لازم يعتمد على لازم يذوق. ماشي زعما هذا الجيل هذايا ولا اللي صابوها زعما مسقمه ما طيبة، يقدروش إيه. يكريو، لا لا، بصح toujours هادو les jeunes هادو اللي راهم ناجحين تصيبهم باللي باتوا malgré عنده tous les moyens، mais تصيبو بات برا، تصيب ربما راح باع حاجات باش يشري حاجة واحدة ايه اخرى، ما باش يشري تعب اله تعب موسيقيه، تعب باش تعب تعب، donc voilà. انت كنت دركا تذكر لي بعض الاسماء اللي كنت تغني لهم. ذكرت اسم انا شخصيا نعشقه ونحبه بزاف ونحب اغاني، ذكرت لونيس ايت منقلات، Bien mon sûr. chanteur préféré. est-ce que تقدر تغني لي، هل تقدر تغني لي اغنية bien sûr. اشومي شفير، ذا شومي شفير؟ اه هذه لا نحبها. لا. إلا تقدر والله تغني. ماني مبريباريها، نقدر نجيب لك اغنية واحدة اخرى. مثلا نحب les succès تاعو. إيه، أنا. bien sûr. آه. الله الله. الله الله. ذق زنيق مراد عندي غتولاس اسمو قول غثنت، ذق زنيق مراد عندي غتولاس اسمو قول غثنت، ما تشيلان بدلي بدل غدود ميمي تنادي غرصن، ما تشيلان بدلي بدل غدود ميمي تنادي غرصن. بخار ناكل غاشي ثفرضيد أمزون تتصوض، بخار ناكل غاشي ثفرضيد أمزون تتصوض، تانو كرا مازال تقلب رسام ورومينا. الله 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 الله. لونيس آيت منقلات هو اللي حفظ الاخر اللغة الامازيغية القبيليه les Algérois، parce que علاه هو خرج ب un style les années la fin les années 60 68 هكذاك، خرج ب un style بالجيتاره وحده، parce que avant y avait l'orchestre و l'orchestre يغم شوية les paroles. هو كي خرج بالجيتاره وحده les paroles c'était net، donc جميع اللي ما كانش يسكن في la Kabylie تعلم بالقبيليه بالاغاني تاعو. Donc الراجل، واحد الراجل كيما هذا، je vois pas علاه نساو الجميل تاعو، c'est impossible. ما نقدروش ننساوه. voilà. منقلات عنده non جمهور كاين y a des كبير gens، y a des gens منين وعنده داك شهرة كبيرة. y a des gens يكريتيكيوه par jalousie و par هذه و par هذه و par هذه، معليش، ما في الدنيا هذه ما كاش اللي ما كاش ما كاش اللي يكون راسو في الدنيا هذه، y a les hauts et les bas، mais ne faut pas oublier واش مد. هذه اللي نقولها. يبقى لونيس آيت منقلات فنان كبير جزائري نفتخروا به كجزائريين، عطى الكثير للأغنية الأمازيغية وما زالوا لحد الآن، ونشوفوا حتى المرافقة تاع وليدو جعفر اللي يعني نقدروا نقولوا باللي bien. خدا منه الكثير وراهو يواصل المشوار تاعو. même إن شاء عنده الله. un deuxième fils ثاني يغني. ياه. إيه. انا ما سمعتوش، نسمع يغني جعفر. très bien ثاني. وروعه، يعني عندهم خرج كما يقول لك ابن الوز عوام، خرج له الوليد والله يبارك. bien sûr. نتمناو له ان شاء الله كل التوفيق. الى يسمع فينا لونيس ايت منقلات نقولوا له ازول. بدينا نقتربوا من نهاية هذا اللقاء بوعلام. سويعه شويبه وخفيفة وظريفه معاك. عندنا واحد الركن واسمه تقسويله. باك تقسويله، الناس اللي bien sûr. يطيبوا، الرجال اللي يطيبوا ويقسوا له، يقول لك درنا قسويله وكلينا بها، ويقول لك تقسول، ويقول لك انا نقسول، يعني طيب حنا في النساء ما عندناش في ال langage تاعنا هذا، ولكن نتوما رجال تستعمل يعني تستعملوه بزاف. مادام رانا نتكلموا على البحر ونتكلموا على الصيف، على بالك بزاف شباب ورجال يحبوا يجوزوا هكذا يامات مع بعض، وهذا يطيب لهذا. هل انت عندك هاد le don تاع الطياب تاع التقسويل؟ انايا نطيب مليح parce que في ال moment باينة طيب مليح بوعلام. parce que انا كنت immigré pendant 7 سنين. اه وين بالضبط في فرنسا؟ في Le Havre. اه Le Havre. في ال moment la هذاك Normandie. voilà، في la décennie noire هذيك رحنا ليها، donc الواحد لازم يتعلم يطيب parce que في ال restaurant ما كاش بزاف حلال. Voilà، كاين هما يطيبوا كلش بالزيت تاع لا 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 لا، بالزيت تاع ب la graisse تاع مم. تاع ال sanglier وهذيك أها. وهذيك. donc واحد باش ي éviter كاع الصوالح هذويا لازم يطيب وحده. donc تعلمت تشري طياب. كلش وطيب في إيه، الدار donc وحدك. تعلمت طلاب ونطيب مليح مليح. سكسو؟ طيب كلش. اه تفوروا الدنيا. كلش كلش. à four. كلش. à four. d'ailleurs la cuisine هذه ماشي c'est un art، فن. bien sûr. ماشي حاجة. واكبر الطباخين في العالم voilà. رجال آه. bien sûr، parce que الواحد كي يطيب يدي التجربه. par exemple دركا طياب لو كان ديري بزاف زروديه تجي شغل sucré. تجي حلوة. شوية قارصه ولا طوماطيش زياده. donc كل حاجة ما لازمش dépasser les limites. مهم. واحد يشد العبور بوحده بالتجربة يولي يطيب بها. وساعات ما نعبروش، انا ما نعبرش، عيني ما هي ميزاني. voilà، c'est l'expérience. voilà l'expérience. واش هو الطبق تاعك مثلا اللي ديرو وتنجح مليح فيه باش تعطينا la recette؟ لا bon، الطعام نخدمو مليح. اه بس سكتم ويا زيد. bon، بالدجاج ولا باللحم. مهم. طيبوا مليح parce que هي هو مرقه مرقه بيضاء ولا حمراء؟ لا، كيف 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 كيف، ما بالخضرة. عندهاش خرف. اه oui. بالخضرة. بالخضره. مم. بالخضره آه. تسقيه وتدهنوا بزيت الزيتون. هي هي زيت الزيتون مليحه. بصح ولا ما كش ثاني ça passe. سمان ولا ايه. زبدة ولا bien sûr. مهم. الاخر الاخر، السر في الطعام هي لا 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 هي الخضرة هذيك. صح. c'est الاخر مهم. c'est normal ثاني surtout تصفو. ولا خضرة تاع بلادنا وكاينه بنينة. حاجه، c'est-à-dire واحد علاه في العرس des fois ياكلوا الناس l'intoxication. لو كان ما يتفورش deux fois four، هي انا نفورو trois fois. trois fois انا آه oui. نفورو زوج مرات وشنو إيه. نفورو مليح. لا ايه voilà، زوج مرات c'est suffisant. بصح pour assurer trois fois. صح. parce que علاه في كاين العرس بزاف كمية كبيرة بالك يديروا كمية كبيرة ما يتفورش مليح، ce qui مم. fait كي شغل فوروه. صح، والناس تمرض من بعد. اه oui. تقول لك l'intoxication. كيفاش ومرضت وهذه، ولكن كيما قلت انت ساعات السر تاع طعام التفوار تاعو لازم كي يطيب يكون مليح. مفور مليح. مهم. والقو القو في الخضره. في الخضر نعم. اه voilà. لانه حنا الطعام تاعنا ما يطلبش بزاف les épices. اه ما كاش. حنا نعتمدوا كما قلت على الخضرة تاعنا البنينه تاع بلادنا، الله الله، ولا الدجاج ولا، ويبقى الكسكس هي من اشهر الاطباق في بلادنا. ودائما نقول احنا مقارنة بدول واحدة اخرى، احنا البلد بحجم القاره، على هذيك عندنا هذاك التنوع تاع الطعام. احنا عندنا مئات آه oui. الاصناف تاع الطعام، نحبوا نديروها four، نحبوا نديروها طعام مرقه بيضاء كيما وثاني نديرو في même الجزائر. الانواع تاع كاين تاع يرذن، كاين تاع تاع الشعير والقمح. كاين تاع شعير، الشعير c'est كاين تاع البلوط. تاع البلوط il est très bon. مليح l'estomac. وكاين طعام بالحلحال تانيك. هذا ما نعرف. الحلحال صحي بزاف. هذا لازم تاكلو. خاصة في منطقتكم كاين الحلحال، الله يبارك. حنا إيه. بوعلام، الحديث معك شيق وممتع. ان شاء الله الله السادة يسلمك. المستمعين استمتعوا معنا في الصيف. صيف رحنا لمنطقه يسمحوا لنا برك parce que راني نغني غير les chansons à écouter، parce que chanson تاع l'ambiance لازم le rythme. بصح لازم دير لي وحده ambiance تاع العراس، يا لو كان انا ندير ال percussionniste ونختموا هذا نجيب اللقاء. لكم نواره ها. معليش، انت دير لنا حويجه هكذا نختموا بها. ولا القدو غانم. مثلا نحب هذيك، نحبها هذيك بزاف. معروفه. هذيك اللي عجبت بزاف سمير العاصمي. إيه، هذيك parce que هذيك درت لها clip les années 90. صافي كانوا يدوروها بزاف في التلفزيون. وحبوها voilà. يعني المتتبعين تاعك حبوها بزاف. exactement. نسمعوها مع بعض سيداتي سادتي في برنامج الصيف صيف مع فناننا بوعلام بوقاسم. نهديها للجميع ونهديها خاصة لعرسان هذا الموسم، نقول لهم مبروك عليهم. هذه أغنية تاع العراس. اه bien sûr. لا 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 يا القدو غانم، يا لا لا يا لا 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 رحن في والنيم، لا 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 يا القد لا علام عندك في مس جهنم بلا كل شي في اللام. ان نوي جربني تنلتيني نرجي شحال يبغى يطرد قوليو اسي قعدا نرد تسوغ العمري تروحو حمل من مكة ديال فرحي ومك مزريق يموخ الخالات جيتو سكني وكل شي هذه هو تشكاون في شراري الكمية زرع الفشل زرع نضيف غساني لا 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 يا القدو غانم يا لا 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 رحلتي والنيم لا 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 يا القد لا على ما عم تغطي مس جهنم بلا كل شي في اللام. تسمين في سمامين ماشي ذي الحس دايدين تسمين كان نتيرين يزبزاق تورين مك مزريق يا تيزيرين تزجيك الياسمين كل شي دين هذه فرورين ورسوغ في بصلاتين الصيفة متجاد الكين شوامي تسيدر كانين يا لا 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 يا القدو غانم يا لا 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 رحلتي والنيم لا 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 يا القد لا على ما عم تغطي مس جهنم بلا كل شي في اللم جيض الإمارة جيض الحرارة تهور الحارة هيا نوارة جيض الإمارة جيض الحرارة تهور الحارة هيا نوارة. الصحراء القديم يتشرب السر ذكمين ذشبحن الحارة يسم كل شي نور ذكمين تغزل الصحراء القديم يتشرب السر ذكمين ذشبحن الحارة يسم كل شي نور تجيض الإمارة تجيض تقول الحرارة هو الحارة هيا نوارة تجيض الإمارة تجيض تقول الحرارة هو الحارة هيا نوارة. تمر كمي ذد والخاطر ذكمي ذا عرجون تمر ذكمي ذد والخاطر ذكمي تمن السكر تاع حريث يلي سن الحر جيض الإمارة جيض الحرارة هون الحارة هيا نوارة جيض الإمارة جيض الحرارة هون الحارة هيا نوارة يا لا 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 يا لا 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 تروي ذا خسار يا لا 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 النار يا عمر يولي ثمار. هذه الأغنية سيدتي سادتي نقول لكم يعطيكم الصحة لأنكم رافقتونا طيلة هذه السويعة في برنامج الصيف صيف. برافو، يعطيك الصحة فنان بوعلام بوقاسم على هذا الجو الجميل اللي عملته لنا في الاستوديو، أجواء الفرح دايما معطاء ودام التميز تاعك إن شاء الله، وتبقى أبوابنا مفتوحة لك ولكل من يحب هذا الوطن ولكل من يسعى إلى خدمة الفن في وطننا الجزائر الجميل. نتلاقى بكم في ساعة الخير إن شاء الله بوعلام، وخليك تقول الكلمة لجمهورك ومحبيك. أنا نقول لهم إن شاء الله ما كناش ثقال على المستمعين، إن شاء الله ولا غلطنا السماح، استغفر الله، voilà أظل السماح مع اللي ينغلط، إن شاء الله نولوا نهار آخر إن شاء الله يا ربي، voilà، وإن شاء الله وكل واحد يوصل للمبتغى تاعو. ان شاء الله يا ربي، ان شاء الله. بوعلام يعطيك الصحه، تحية للعائلة الفنية وعائلتك، ابنائك وزوجتك وكل عائلة تاعك. نتمنى لك ان شاء الله مزيد من النجاح والتالق والتميز، ونتلاقاو في ساعة الخير ان شاء الله. يسلمك. شكرا سيداتي سادتي على حسن المتابعه، نلتقي قريبا بحول الله. عطله ممتعة نرجوها للجميع، ابقوا اوفياء لبرامج اذاعتكم المفضلة بهجة افام. الى اللقاء.